حبيبي. ما تأخرت عليك؟ لا لا تمام. لحظة لحظة، استنى شوي كريم. ألما، hello ألما حياتي، كيفك؟ Hi. منيح يلي شفتك، بدي اقول لك مبروك، رح نفتح ال piscine قريبا. وكمان كان بدي اقول لك شغله ثانية. شو كان بدي؟ ها، كان بدي اخذ موعد منك، بدي اجي ضروري لعندك على العيادة. اي امتى ما بدك. خلينا نهار الجمعة، اعطيني اخر موعد، هيك بنطلع سوا انا وياكي على حفلة نايلة، تمام؟ ايه كمان بيصير. Okay. ها sorry كريم، نسيت اعرفكم على بعض. كريم زوجي، ألما رفيقتي من ايام ال terminale، وهلا صارت جارتنا، ساكنة هون بال compound بال D 10. تشرفنا.